السلام عليكم ورحمة الله. الله يسهل لك يا عم. احد المتابعين واحد اخواننا، اذا رشحت بالانتخابات وصرت، شنو احلامك؟ انا اول حلم عندي احاسب المسؤولين باكملهم. شنو؟ احاسب المسؤولين باكملهم. ولك والله ما تقدر لي يا قواد. ما اعقب لو نفر. ليش اعاقبهم؟ اول شغله احاسبهم باقوا العراق، باقوا حقوق. وقال سودوكو على الباسبور تقريبا، حاجة كده. الفقرة، حقوق المساكين، حقوق كل انسان عراقي باقوا. برضو؟ طب وبعدين؟ تدرون كل عراقي، كل طفل عراقي وكل نفر عراقي له راتب؟ عارف كل حاجة بس مدكن. اذا صرنا بحيل الله نصير كف الفقير، واحنا والفقرة كف واحد. من ايدك بايدك من هالرهبه وايدك ظلت تسطر. او كل انسان عراقي غيور كان سني ولا شيعي تاج وعلى راسي. هاي العين قبل هاي العين اثنينات، وحط اصابعه هنا يشلحن وياخذهن. يا رب. ثاني فقره، شلون احاسب المسؤولين؟ تحياتي لكم. الساعة مبينة؟ شوف السؤال الساذج. 1 زائد 12. عافية. 2 زائد 11. لا. 13. 3 زائد 10 13. يعني قسمة حقانية، يعني أخلي العراق حق. أيها الأبطال، أيها الخيرين من أمتنا، لقد بان الحق وزهق خضير. ما أخليهم يلعبون غش، أخليهم مثل الساعة. يعني شوفوا هاي الساعة أرقامها كلها واحد، يعني إذا تجمع بالضرب أو بالفيه يطلع قياس واحد. صح لو غلط حكي؟ أكيد غلط. وخلي المسؤولين يمشون لكم مثل ميل الساعة، يتحاسبون، وأدقق على هاي الشغلة 1,000,000%. وتحياتي لكل عراقي. وين ينزل حبيبي؟ لك ها كلب. روح جيب لي ذيك، هاك هاي الساعة. اي يعني خليهم مثل ميل الساعة يمشون. وتحياتي لكل عراقي، واحب العراق والله احب العراق. نقف لك احنا نبوسك من جبينك، ننطي كل شي وما نوفي بايدينا. الله وبالله، وثقوا بذات الله، وهاي الدنيا المغرب شاهد علي الله. اذا صرت مسؤول احاسب كل انسان مسؤول وباك. شلون باك؟ شايفين الشهامه؟ شهامه. انا مش عايز اتكلم على كل مسؤول حرامي، والله العظيم احاسبكم وحدثكم بالقندره يا ذكري. والله العظيم اذا صرت ادوسكم بالقندره. ولكم عم التقى على الله، ردوا حقوق الفقرة المساك. اهل الشهايد وين صاروا؟ مصدر العمالة يرحب بالولد، مصدر العمالة يرحب بالولد. يعني بالتزوير الى رتبه، او صاير دكتور او صاير مهندس وهو مزور شهادة وبالشهاده نايم بالبيت. الله يرضيه. اقطع. انطيني وجهك عادي.